اهلا بيكم في ظبط نوايا. حين كتير بنحس ان هو ليه الالم، ليه الحاجه الصعبه دي اللي مفيش منها فايده، اللي هي بس وجعتني، ليه ربنا سمح بالحاجه دي او ساب الحاجه دي تحصل. اول حاجه لازم نحط في فكرنا ان ربنا بيحبنا كل حاجه، ولكن في لكل انسان حريه. الناس اللي بتعمل الشر دي كلها لها حريه، والا لو كل انسان من دول ربنا اتدخل ما خلاهوش يعمل الحاجه اللي هو بيعملها، لو هو بيعمل حاجه شر او غلط، كده مش هيبقى فيه اصلا بشريه، ومش هيبقى فيه النظام على بعضه هيبقى اتلخبط. يعني اصلا مش هيبقى فيه حاجه صح عشان يبقى فيه حاجه غلط، كله هيبقى متلخبط. يعني انت كده انت كده لغيت الحياه تقريبا يعني. تمام. تاني حاجه، الحاجات الصعبه دي اللي احيانا ما بيبقاش لها مبرر بتخلينا نكبر وننضج ونتعلم حاجات اكتر ونبقى مسؤولين اكتر. يعني مثلا تخيل طفل كده معاش اي حاجه صعبه في حياته وهتشوفه بقى تلاقيه متدلع جدا، فاللي هو ايه الدلع ده اللي قالب بمياع، اللي قالب اللي هو ما بيتبلعش. لكن لما حد يكون عايش حاجات صعبه بيبقى قوي، بيبقى قد حاله وقادر يواجه الحياه، مش من اول خبطه كده بيروح واقع. فدي حاجه عشان انسانيتنا انها تتطور ومع الوقت نبقى افضل. تمام. تالت حاجه بقى، وهي اللي مخدش بالنا منها، هي الحاجات الصعبه دي بتخلينا نحس باللي حوالينا، بتخلينا ما نحكمش عليهم وما ندينهمش، لان انا حسيت الاحساس ده قبل كده. انا فاهمك، انا عارف احساسك. بنقدر ان احنا نطبطب، بنبقى صادقين في مشاعرنا اتجاه اللي حوالينا. لما نقول لحد انا فاهمك بتبقى فعلا فاهمه، بتبقى مريت بنفس الحاجه. لما تدي نصيحه بتبقى بتديها من قلبك فعلا. لما بتدي نصيحه بتبقى بتديها باسلوب انت عارف ان هو هينفع، لان انت عارف ان ده اللي انت كنت محتاجه بتديه لحد تاني. بس كده، شكرا ليكم، سلام.